مباراة هيتشكوكيه اليوم. يظهر لي كي نشوفوا l'adversaire جاي بعد فوز على القلعه، عمل deux défaites في الجولة الاولى والثانيه، الجولة الثالثة كان فاز على القلعة الرياضيه، donc جاي نتصور انه motivé، ولكن احنا على ملعبنا يظهر لي ما لازمناش نساوموا، خاصة عملنا départ باهي، victoire في تبرقه، victoire في contre اريانا لهنا، خرجنا ال défaite اللي contre حمام الأنف في الاسبوع الفارط، خلاتنا اكثر اصرار وانه باش نقتلعوا النقاط الثلاثة نتاع المباراه. الحمد لله كما شفتوا عملنا entame باهيه، 50 secondes نماركيو الهدف الاول. بعد الهدف الاول قبلنا هدف، يعني الطريقة اللي كنا نجموا نتفاداوها بصراحه، ملاعبي contre trois défenseurs، un attaquant contre trois défenseurs، كنا نجموا نتفاداو الهدف. malheureusement bon قبلنا هدف اللي خلانا معناتها dans l'obligation باش نحاولوا نطلعوا على حامل الكره ونحاولوا نضغطوا على حامل الكره في المناطق نتاعو. الحاجة اللي قلقتنا يمكن كملنا الشوط الاول amoindris، كان خرج ملاعب relayeur beaucoup de qualité، un joueur نقولوا احنا box to box، يلعب sur le plan défensif، في ال schéma défensif، في l'animation défensive تلقاه، نحكي على مالك جمال، في l'animation offensive كيف كيف تلقاه pratiquement في les 20 30 derniers mètres. خسرنا الخدمات نتاع الملاعب هذايا، ولكن ما معناتها اللي خلانا الشيء اللي خلانا نقبلوا اهداف. قبلنا الهدف الثاني صارت l'égalisation، قبلنا هدف ثالث بالرغم اللي النقص العددي ب10 صارت l'égalisation. يظهر لي ما ضيعناش برشا وقت في l'égalisation بعد ما تمركي حمام سوسه، وقتها كنا en action، معناتها en réaction، احنا نعملوا نكونوا en action، قاعدين نعملوا في réaction plutôt بعد الهدف نتاع بعد الاهداف اللي سجلتهم حمام سوسه، ما ضيعناش برشا وقت. الحاجة الباهيه اللي كان فما envie كبير من الملاعبيه، برشا جرينتا برشا. بصراحة نحب نحكي على الهدف الرابع sur balle arrêtée، un chef-d'œuvre بصراحه. اسلام الرياحي كان avec toute confiance وكان متاكد، حتى قبل ما يشوط قال لي coach هذه معناتها ان شاء الله باذن الله باش تكون في ال cage. الحمد لله، grand bravo للملاعبيه الكل، grand bravo للملاعبيه اللي بداوا في les 11 types، grand bravo للملاعبيه اللي دخلوا en cours de jeu، que ce soit ريان، que ce soit سليم بن عمر، que ce soit معناتها دالي سعيدي. يعني الحمد لله كيف كيف نصيري en tant qu'axial. الحمد لله نقولوا احنا النجم الرادسي trois victoires توا في 4 journées، ان شاء الله trois victoires معناتها avec une seule défaite. ان شاء الله كملوا في courbe ascendante، ان شاء الله نكملوا في ال dynamique de victoires والقادم افضل.